وأكثر حول القيل والقال هل سنتقل إحدى الفرق الوطنية، وإنما هناك أخبار اللي كتقول العكس عكس ذلك. لك الكلمة سي حسناوي. تحية طيبة لك أخي مصطفى، تحية عطرة لجميع المشاهدين والمشاهدات الأوفياء لراديو سبور ماروك في هذه الإطلالة المقتضبة، والسياق من طبيعة الحال التفاعل مع أسئلة المشاهدين بخصوص اللاعب هاشم مستور اللي كتر عليه القال والقال كما قلتي مؤخرا، بحكم أنه يعني بطبيعة الحال دار واحد البداية جيده رفقه نهضه الزمامره وتحت القياده ديال الاطار الوطني حموده بن شريفه اللي غادر الفريق في ظروف غامضه. وقبل مصطفى ما نتكلم على الوجهه المرتقبه لهاجم مستور والمستقبل ديالو، لازم ما نشيروا على بان هذا اللاعب هذا، وانا كان عندي نقاش قبل تواصل قبل ايام مع السي بن القشور، نشكر الرئيس ديال العصبه الاحترافيه والرئيس السابق لفريق نهضه الزمامره، ويعني وناقشت معاه يعني السياق ديال التعاقد ديالو مع اللاعب. قال لي ودي يعني اللاعب يعني كان كيمر من واحد الوضع بطبيعه الحال اللي صعب في ايطاليا، وتواصلت معاه واقترحت عليه الفكره انه يجي ياخذ واحد التجربه بالمغرب معنا بالقسم الوطني الثاني. قال كرب يعني رحب وجا، واللي فهمت انا من الكلام ديال السي بالقشور ان هذا اللعابه مصطفى ما عندوش، ما جاش للمغرب من اجل الفلوس، جا باش يشد الفورما ديالو وجا باش يسترجع الامكانيات ديالو البدنيه، على اعتبار انه جا والعائله ديالو يعني كتقاتل معاه، الوالده ديالو هذا جايين يعني لهذا الزمامره، وحتى هو يا مصطفى وقع عليه واحد التغيير جذري على مستوى التدريب، يعني منضبط بواحد الشكل اللي هو كبير كيشتغل بهذا اضافيا. العقد ديالو مع هذا الزمالة مده سنه. يا مصطفى مده العقد كتبين لك بان اللاعب ماشي المطمح ديالو انه يستمر في المغرب، وانه كيفكر عيل يرجع الفورمه ديالو من بعد هذا يمشي يرجع لاوروبا. الان كاين حتى حول فريق النهضه البركانيه، المسؤولين ديال النهضه البركانيه يعني تواصلوا مع نظرائهم الزمامره باش يحاولوا يناقشوا يعني امكانيه الالتحاق ديالو بالفريق، يعني من ان القرار النهائي غادي يبقى بيد اللاعب، لان اللاعب مصاب العقد ديالو كما قلت فيه سنه واحده، ولا اعتقد ان زعما تبغي تبيعوا نهضه الزمامره اللي ما بغاش هو، يعني غيبقى يمكن انا كنشوف يقدر حتى الا بغى يمشي يقدر يمشي ب 6 شهور، ثق بيا يمشي ب 6 شهور مع امكانيه التمديد. والسي حسناوي هشام مستور كما يعلم الجميع كان في الحقبه منذ تولي بدو الزكي للاسف، فهشام مستور يعني ما خدا، ربما كنظن ما خداش فرصه ديالو السي حسناوي بكل صراحه، وانا ذاك كان كيلعب في الدوري الاسباني على ما كنظن، من بعدها فهو غادر الدوري الاسباني باش يبحث على افاق اخرى احدى الدوريات الاوروبيه. للاسف هشام مستور واحد الموهبه اللي كنا نستافدوا منها، ولكن للاسف حسنا يقول ظروف، لان كان جاو اللاعبين اللي هو كبار هشام مستور لا في ميلان ولا في الدوري الاسباني، ونتمنوا له حظ موفق لا استمر. وكنظن كما قلنا متفق معك، لان هشام مستور خدا وعنده الشجاعه حسناوي باش يجي يلعب في القسم الوطني الثاني، وفي نهضه الزمامره اللي رغم النزول ديال القسم الوطني الثاني قدموا اداء اللي هو جميل في الموسم السابقه. اذا نتمنوا هشام مستور حسناوي انه ياخذ واحد القرار اللي يكون في صالح ديالو، ونتمنى باش يرجع رغم ان العوده جد صعبه، ولكن طموح الحسناوي والتحدي راه هو اللي كيخلي الانسان باش يوصل. لان هشام مستور كما قلت فكان واحد الموهبه اللي بكل صراحه ضعنا فيها وما استفدناش منها لظروف ما. واخويا مصطفى هو اللي كان سبب، لان لا عقلتي معايا فاش نادى عليه السي بدو الزكي في 2015 انذاك كان جا وهذا، ولكن هو مصطفى في اوروبا ما كانش منضبط على مستوى التدريب، هذه حقيقه. هو مازال صغير 24 سنه، عنده هامش كبير ديال التطور. تبعت يعني بعض داك ديالو مع هضره الزمامره بكل صراحه، رجع الان كيخدم على راسو، وهو يمكن حتى هو مصطفى في الميركاتو شوي يقدر يفضل ياخذ واحد 6 شهور بالقسم الوطني الاول غالبا. تكون مفيده بالنسبه لي، حسنا تكون مفيده على ما كنظن تكون مفيده. هو خلاص يعني كاين في مواقع التواصل الاجتماعي ناس تكلموا على الرجاء، وانا كيبان لي بني بركان على الاقل دابا يعني كانوا يعني جديين في التواصل مع يمكن مع اللاعب مع هذا، ولو انه لا شيء رسمي، كتبقى مجرد يعني كلام. هذا هاد اللاعبه مصايب بديتو كانت مع ميلان، وكانت كيتنبؤوا له انا ذاك مصطفى بواحد المستقبل اللي هو هائل جدا، وكان لعب المنتخب الايطالي الا ذكرتي معايا مصطفى، يعني الفئه ديال الفتيان وهذا.
ثم من بعد اختار التمثيل ديال المغرب، وكانت الجامعه دارت مجهودات جباره باش تقنعوا. دار مشى لمالاغا ما نجحش، مشى للدوري هولندي مع زفوره ما نجحش، مشى ليونان مع لاميا ما نجحش، رجع للطاليان مع ريجينا ما. يعني التجارب ديالو مصطفى نقول لك اوروبيه ما كانت شي، ولكن عنده يمصل، عنده اللمسه. ثق بيا داك الوليد هذاك الا ركز شي شويه على الخدمه ديالو يقدر مصطفى ان شاء الله يمشي به. ديك الكلمه خويا مصطفى. نعم، وسي حسناوي نتمناو 24 سنه راه يخدم على راسو، وكنتمنى انا كنحبذ ربما ياخذ تجربه في الدوري المغربي، في الدوري القسم الدوري الاحترافي الاول، لان كيكونوا مباريات اليوم صعاب وفي واحد لو ريتم حسناوي، لان كنشوفوا الدوري الاوروبي المغربي في بعض المباريات اللي عندها واحد لو ريتم عكس الدوري ديال القسم الوطني الثاني في بعض المباريات، ولكن ماشي كلها. نتمناو حسناوي، نتمناو ليه الخير، ونتمنى العائله ديالو اللي ضحات معاه بكل صراحه. وكان كما قلت انت راه مني كتجيك واحد الفرصه وكتفوت عليك، ربما الندم لا ينفع، ولكن كنظن العائله ديال مستور والاب ديالو حتى الرئيس ديال نهضه الزمام راسي بالقشور اللي بكل صراحه هو مشكور. يعني راه بحال واحد يد مساعده اللي قدمها ليه حسناوي، غادي نتكلموا يد مساعده قدمها ليه. اذا كنظن بان نتمنوا ليه حظ موفق سي هشام منصور. مصطفى على اللي مفيد في التجربه ديالو مع نهضه الزمره، واللي مهم هو انه شوف لعابه مصطفى من ايطاليا من الميلان من هذا من تجارب اوروبيه، كيجي للمغرب كيدخل كيمشي يعني بالقسم الوطني الثاني. وكما قلت مصطفى راه ما عندوش الهاجس المادي، راه هو لازال مصطفى يعني عنده العقد مع الشركه الرياضيه اللي محتضنه، ما عرفتش نايكي ولا اديداس ما شكون فيهم اللي محتضنينه، كياخذ واحد المبلغ مصطفى اللي قرابه 800 ولا 750 مليون سنتيم مازال كياخذها. هو ما عندوش هاجس مادي الان، هو جا بيرد الفورما ديالو بيسترجع